الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان، اليوم طلعن عندي ذني تكاتيك شباب، بس بعدهن ما كاملات، يعني نص طالعات ونص ما طالعات. زين، اذا عندكم فد شي تنصحوني بيه او انتظرهن مثلا يطلعن. وعندي هذا جاي تشوفوه هذا شباب، شوفوا، يعني نص من عنده طالع ونص من عنده ما طالع. زين، اساعده شلون اطلعه من البيضة؟ خاف يموت، ما ادري يعني شلون، هسه محتار بيناتهن. وعندي قسم هسه منقرات، احتمال الليلة يطلعن اذا الله سهل. وهذا انترس دود خطية، وما اعرف شلون، يعني خاف اطلعه من البيضة ويموت، يبقى هيجي ويموت، ما ادري. هسه هو جاي يحوس، هذه شوفوا جاي يحوس هذا. انا راح اطلعه، جازف واطلعه والله كريم. واشوف، لا تدوسونه، لا تدوسينه ولك.